إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الأنبياء خيس جراء حتى إذا فتيت ياجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون. وانجو ربي سبحانه وتعالى على ما قياما قرقدورا حتى إذا فتيت يعني سد ياجوج والماجوج دليني قرتي ذرقنين جارسا ويتقرتي الرابنم ياجوج في ماجوج يجو حتى إذا فتيت ويتبنمت ياجوج وماجوج ياجوج في ماجوج الرا ويتبنم دليني سن وهم ياجوج في ماجوج من كل هدب من كل مرتفع وان الفود هدب يجو وان الفود مشوفا قبان تركان فتن أكن ود اللياس غاراس أكما تركان فتن قباران ومتا قواه جايبا قب ومتا قرقودا جايبات ومتا أدات ججو ينسلون أي يسرعون غرتي أوريان غرا فسادا أوريان فسادتي أوريان أمني خنجتشو أمني غرتي ياجوج في ماجوج كن أمتا خطر أمتا أدات تناف وانجا ودوب ربي سبحانه وتعالى حتى إذا فتيت ياجوج وماجوج ويتياجوج في ماجوج الرابنمت يعني سدي غرتي دليني سويت الرابنمه وهم سام من كل هدب من كل مرتفع وان الفود مشوفا قبان وتالايتو قبان تركان فجا ينسلون يعني يسرعون إلى الفساد فسادت أوريان فسادت فيغن حديث سيارتي حديث قرتي رواية ابن ماجه وديس في كتاب الفتن خيست وإمام أحمد اللين وديس أنا أبي سعيد الخدري وانجي رضي الله عنه قال سميت نندق يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يرقما ربي خجو يفتح ياجوج وماجوج ياجوج في ماجوج الرابنا ماجي فيخرجون كما قال الله عز وجل كما ربي جيسان اتبان وهم من كل هدب ينسلون كما ربي جيسان اتي جزي غرتي بهن utaalanii fasaadatti horyan duuba gizee gartee achii ba'an ummata gartee akka jirutti ummatatti horyan ummata fixuudhaaf lafa warra dachii kana guutuuf fixuudhaaf wayita kana duuba gartee ummanni muslimaa dafanii jogola isaanii keessa biyya isaanii keessatti seenanii mana isaanii seenanii tattaan beeyladaa isaanii illee wali guuratanii mana keessa tattaan ويندمون غرتي إليهم يجو مواشياتهم بيلدا ساني ولك أبتني خبا غرتي خانس بيسا خيسان بو بيا يولا التياتي لغنا ملينجت نم تكو خيسان خديم جور من ما صدا غرتي ورا ياجوج في ماجوج كنا يجو ياجوج في ماجوج ويتشيبان بشان قد يواركن باراس توكيتشي دوغيتو مفتا ويشربون الماء مع الأرض بشان كان ندوغن حتى إن بعضهم
لا يمر بالنهار تكون ساويت لقبر دبرو فيشربون ما فيه جاج حتى يتركوا يابسا غوغادي صندوبا غرتي بشان غرتي اكنا گجنان دوغري دوما فتن هيبو خلي بر لگا استوري انو غوغوغا اچي دوبا غباهن فيغاني غمنا فيغاني نم تو كدبن ولم يبقى من الناس احد مغالا ثاني خيس خانس جوغولا ثاني خيس خام منا غرتي في چوفني تتان بيلدا ثاني تيوج بيتيولا التلغنا نم تو كونجيرو اسان تو مغالا تنا خيس في فيك اسان ولي مننا ما كان بناني سينني ساربي راقبه اسان مغالو مخيس في فيغني وان جاندوبا هؤلاء الى الارض جان ورد تشيدا خنو فيني سيغله قد فرغنا جان منهم وبقي اهل السماء جان ورد تشي في النجرة خلاص نمتو كدبنان ورد تشي في النجرة ورسمي نوافي جان هذه سيادة كيف قد فرغنا منهم وبقي اهل السماء ورسمي نواف لالمي باورا لال جزي قلتي نمنخون جزي ربين سيمو كورولالتي همنان قبان يرو جزي قلتي كمالي سيكوتي ورد تشيفنه ورسمي الدبرات ورد قلتي من أشد منا قوة جي ورد آدي فورسمود ورد قلتي من أشد منا قوة نرخهم نقبو جرا قافي سانجان ربي مال جي سبون بيخني ربي نسان وميكا إسان رقو واقب ربي نسان وميكا إسان رجباتين بيخني نمني خنف دقتا كذي قرتي باجتا تريلين باسي ميشار ولاتا عجائبا کو پاوے قرتي أكما قرتي أمريكا في چاينا في راشيا خان كما أمريكا نتيجر تو خان انتسي جنرالو تولي قبيتي يو قرتي ديدي فالا خينيتاتن انگو غلقی ساجين جنرالو تو گرودا قرتي ور دبي عجائباتي بيكت نمنو خون گزي كفر اتو قرتي گزي قرتي دو ترق جي گزي حلاقا كاتي گزي سخراتا كاتي نمني سخراتا جيرو قرتي وانا دايبا قول سخراتا جيرو من سخراتا جايبا دوبا ورد تشيفنه ورسمي نوافيجان قال ثم يخذ أحدهم حربته ايبو سا كنو غديبو ياجوج في ماجوج ايبو ساني كنو غدان هرغفن اسان شفتي بكدكا ايبو هرغفني تي ايبو ساني كمسائلاتي ايبو فراني سمي تول دربن اسان شفتي سمي تولران ورسمي فتو ديمني بكت فترجع ومن الأجائب ميرا كيفت فترجع إليه مختدبة دما ايبو مالي تقدبتي يقال لك امتي قرتي تقدبتي شوف ربي سبحانه وتعالى كتي سامو كرولان مالجي دما يقال لك امتي قبوتي للبلاء والفتن بلا في فتنة دافا كسنا مقول كسقول ربي سبحانه وتعالى لا خرافة قول لكن ربي سبحانه وتعالى الدنيا تنخيسا بيومتكا فمنخني أما تقرتي أما سديتم أما ترباتم بيتكتي تنقرتي أمريكا تنتو منخني ربين إيكونومينيس جبيسي بخايتو ربنا إنك آتيت فرعون وملأه جبر موسى ربنا ليدلوا عبادك يا ربي قبروتك يكجل سليفمو ربنا تمس على أموالهم قال واشدد على قلوبهم يا ربي كرمي فرعون بليس قلبي ساني الله جبيس فلا يؤمنوا أكنا من نقرتي حتى يروا العذاب أنقى عذاب أركنيجو قال قد أجيبت دعوتكما يا ربين دعائين تيسن قبلمته موسى قال دعائين تيسن قبلمته بيغري امتحاناف فرعون قرتي ايكونومي تجبسي واجوفا خنيفي ورانا خنيفي وري خندوبا قرتي وردا تشيفيني ورسمي افجاني ايبو خرسمي والقلقسن ايغان قد بيتف بقى فيني جان فيني للبلاء والفتن بلا داف في فتنة داف لا يا جرخي
كقول إلى ربي سبحانه وتعالى فبينما هم على ذلك إسان ما كسجروا هيا إذ بأس الله عز وجل ربي نرجدودا رامو لا أمة من أشد منا قوة جو الرجبارة ورادي فرس مودي الرجبا قدنا ساني أمة غارة دلّي قبان تركان فتو سنجا جرابر غارة قبان تركان فتو توكيشيو دفنم ميك أدارا قد رامو غرتي تبوسي ربين مرمى ساني خنافي شوفا قوم قوتي رامو نياتي فيتي إسان شوفا بطلق قوتي أكا جرو رامو نسان دارا قوتي رامون أما سيقاله وان براتيني بتيو ملايكاتو قد بوسي ملايكان فتان جنن إيانسا جبريل انغرتي جبريل دي متي إيجي جيم فتان جنن إلا إنسان انتوين واتكان انتوين رامو مخلوق غرتيتك سيقاله خلاص إسان شفتي بطلق أمن خنا دوبا غرتي أمني مسلمة والمريات أبو أينيو نماتو خايف كنّي جرّي كن جرا مونجرو نور علال مقالات هني خيسا منا خيسا به والإنجان تكو أنا لا جيني فكنّي ونأجيسني سانا أجيسني أنا لا هيا ديم نور علال إف بيتيل لبو إسا كان مغرتي بومبي فرتي دي غرتي ورانا جدو سيني فيت دوسي إسانيس فيت سيني كذي سينو خنو جرّي بطلقتي خنو كجرو دمان رامونا كان قبار راغرتي ونيت فنادى للببو فينادي يا معشر المسلمين جلال يا جماعة أمة مسلمة ألا أبشركم سناغم مجيسو إن الله عز وجل قد كفاكم إسن الراقي قد كفاكم عدوكم عدوي خيسن إسن الراقي قال فتئتي با نمو بكبه وناجرتني با فيخرجون من مدائنهم يجو مدينة ساني خيسة مقالة ساني خيسة حسونهم جغل ساني خيسة بان وهكذا كستي قرتي ربي سبحانه وتعالى حتى إذا فتيت ياجوج وماجوج في الراب نمنان على ما قياما قرقود الرأي من كل هدب وان الفورة مشفرة ينسلون أي يسرعون إلى الفساد يجو واقترب الوعد الحق جاء ربي سبحانه وتعالى واقترب لياتجرا وعد الحق واقترب القيامة واقتربت القيامة يجو واقترب وعد الحق واقترب جي ربي سبحانه وتعالى وعد الحق بالمني دغاسا دياته يعني اقتربت القيامة قيامة بخروجهم قال بخروجهم وذارت أهوالهم يجو بخروج ياجوج وماجوج كسي قيامان ديات بينسي ساني قياما على ما قياما قرقود دور راي وعد الحق يعني قيامة بالمني دغاسا قويا قياما سنديات قويا قياما سنتاتي فإذا هي شاخصة فلق جت نمني كون كيزي بارك جي كسما فابر نغري نمني كيزي ريفته جي كسما تيجي فلق كوم يتتف نمني كون مالف كيزي غرتي سخرات كيزي روين كيسا غوت اكاسي تيجي مالف كزت روي سنجل ديمتي ريفته غويا قيامه دري قيامه رتي واقترب الوعد الحق بالمني دغاسن غرتي قياماسا يعني اقتربت القيامة بخروجهم بخروج ياجوج وماجوج يجو فإذا هي ويتمسن شاخصة نبنمتي أبصار الذين كفروا يجيور ربي كفره يعني كسوة تفنياتشو يدنا فلقوراني كسوة رفتن مالجان يا ويلنا ويا خلاق خينيا ويا بديتينيا قد كنا في غفلة من هذا ويقوياك يا ماخنا قوياخنا قباو دبون كينيا قوياخنا قرتي استعداد قرو دبون كينيا سبحان الله جزيك يا ما أركني قرتي دريك يا ما ويوا خساره جان دوبا قرتي
قيامة دنيا نتي منزل سلا کو پوينه مال قبنا مي سلا سلا نه مال قبنا سلا ربي تمن نه مال قبنا سلا مال فائدة قبت فإذا هي شاخصة أبصارهم الجساني فلقيت أبصار الذين كفروا الجور ربي كفره يا ويلنا أجندو بقرته ويا شيناتين ويا هلاخ خينيا قد كنا أصوتان قد كنا نتنتان في غفلة دقو خيسة الره في دار الدنيا قد كنا نتان في غفلة دقو خيسة الره ربي كفره إنسالانو إبادان قمنو مالك ماريودا دلغان تينيا يا ويلنا ويا بديتين ويا هلاخ خينيا قد كنا نتان في غفلة شينا أجايبا من هذا القيامة قيامات نرى بل كنا ظالمين نما إفميدة وي نما كمال إفقودة وي نما إفميدة وي هلاخ خينيا وي دبين دوغادا نمنو خنجيزي قرتي أبو تاي غربات تاي نهيد أمتا تاي هيد آدم باتو جانيني بر تتبني بر تاي نهيد أمتا دبين تو سيدي تاي دبين تو سي ألاختي وين نايدا بون أنيو ودما جاو تفني قاتينا تخايني هيدن هيه ويلا دران نتمني بر وي دران نتمن أبو من قدو برباداتي ولي تنديبو نباسا دران نتمن قرتيني دم تلي جاني يلا ويا wo ega hida mana hida kaisa way wat buwa gab dire hidamte duruma garte ma adaban gone duruma malib garte na musan kaban idha warri kafiraqun واقترب وعد الحق واقترب الوعد الحق وعد الحق سيقاله واقترب الوعد الحق بالمني دوغاسا غرتي بخروج ياجوج هنا ديات فإذا هي شاخصة الجف اللقيت أبصار فإذا هي ويتمثل شاخصة نبنمت أبصار إجي الذين كفروا ورب كفروا فلقيت نبنمت يجو يا بوليسو نبنمت يا ويلنا جاندوبي ويا شيناتينيا قد كنا نتان في غفلة دقو من هذا قيامات هنرى ويميس لا قويني مال قونمه أو سلا يابو درس مخيا في دد مالين قام أو سلا غرتي غافان بزرو غافان بيسنجرو سلا واجب قوي مالين قام مجابر دي بيتكرا بيتغودان أو غافان تجرو سلا كريكم غافان تجرو سلا لانغويجي برده غرتي ديغري ماري فرودكم ديلانو سيرف دي بيتي ويا سني دي بيا اسيتاس دي بيتي كارني كراتا بيالاتي دفته وين دولاله توسي تا غدو تنديسي غدو قيامات انا تغرتي دنيا تسديبور انجيره تنديسي تيو دفتور راشينويتا يقبليسو الدنيا من هذا بل كنا ظالمين نما غرتي فميده جاندوبا بل كنا ظالمين نما فميده حركه خنجچو ولا يظلم ربك احد ربين كرم تكو انزلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ربي نسان ظلموا يسان ما لبوا ساني ميده ربي نسان ميدو أبدا ولا يظلم ربك أحدا ربي كرم تكو ميدو أبدا إذن شركي قرتي إرهمتو قرتي بل كنا ظالمين أي مشركين نما شركي دلقي نما بدي دلقي نما أمتو دلقي شو بردو بين إنكم سن أيها المشركون إنكم سن وما تعبدون من دون الله إسني في ون ربي أسي قبرتن هي حسب جهنم قرآن جهنم أنتم لها واردون أي تدخلون أنتم إسني في سنمني خيسنيس لها للنار واردون نسنتن يبدأ سيرو تيسن الله أكبر الله أكبر إذن إنكم سن أيها المشركون وما تعبدون من دون الله من الأصنام إسني في سنم نغرتي إسن قبر تنيس إسني في سنم إسن قبر تن إنكم سن إسني في
وما تعبدون وني سنقبرتن سنمني فوتوني سنقرتي جل فيدن خوانو قد يتني قرتي جل دتيسن من دون الله ربي أستي حسب جهنم قران جهنم حسب جهنم قران جهنم بدون شك تكمل وني سنقرتي سني في وري قرتي سنمني غيسني في سنين ليه قرآن جهنم أنتم سني في أنتم سن لها سني في سنمني غيسنيس لها للنار إبدا خناف واردون قرتي إبدا خناف سنتن سبحان الله سبحان الله وانجو ربي سبحانه وتعالى لا إساني في سنمني ساني إساني في الأجان ساني مخني ساني مالي ساني وني إسان قرتي سجودني فتن إسان لجو ولين سينا سبحان الله يا بولي سولالا دبين شركي خطر عظيم وانا كدبين شركي بدو انجرتو وانا كدبين شركي هم تنجرتو أبو أنا قف قبرا إيسا أنا مليخ هاقا ولا تنجرو سميتنا ناومي دتشي ناومي ودو ربي سبحانه وتعالى جو لكي جاء قرتي جدو ظالمني سنر رانجرو بيكدو ظالمني سنر رانجرو أنتم لها واردون نسين تن جهنم لو كان هؤلاء آلية لو كان هؤلاء آلية ما وردوها وان جاندوبا وري تفسيرا لو كان هؤلاء المعبودات لو كان أصوتي هؤلاء المعبودات والناس قبر تنكون آلية تؤبد بحق سيقال ربوت ربي حق أن قبر موصوته سيقال ما دخلوا النار يجو إبدا سينا سلا سلام نخل ربي حق أن قبر موصوته إبدا سينا مير ونما ربي نقرتي حق أن قبر أجي إسا لا إله لا معبود بحق إلا الله إسا مليه انجروا ربنا كان قبرمو إذن ربوني سنمني كان قبرمو نجرا انجروا لكن أجنا قرتي سنما كان اللي قبرا حقا قبا انجن ربي سبحانه وتعالى انجن أبدا لو كان هؤلاء آلية لا لو كان هذه المعبودات آلية تؤبد بحق جان ما وردوها قال ما وردوها سلا يبدن سينا ربوتا حق ان غبر موسوته دوب ربنا كان غبروا اني توك تشوف قسمي فيدتشي اومي خنو خنا دبا مرانو ارغمزي سي سقف ايچو اكسب بيخا وكل فيها خالدون وكل ني فين سنمني خيسني بيسي وري سنما غبرتنيس فيها في نار جهنم خالدون خيسة ترتن وني خيسة يسنباس انجرو نمني خيسة يسنباس انجرو جي ربي سبحانه وتعالى لأنه كافر كفرين نمني كفرين ردو جهنم كيسة انبو تناف ربي سبحانه وتعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ونجوف تناف سبحان الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أبون دوينا يسني مسلمة مليروين سخيسة بين غرباء يا شمران كينيا كذا يا درجة سخينيا إسني مسلمة ملأ روين إسن كيسان بين أبو وسما دلقت بو ودلقا ملأ إنتاين أدرا ونين سيدام كسول إنجاي نقرت دلقا ملأ إنتاين دلقا أنك بجسي قوتي دلقا ملأ إنتات دبيني دوغا دلقا أنك بجسي قوتي دلقا ملأ إنتات أبو أدرا صلاة ديزين صلاة خبجاسي قودا صلاة سي خبجا سيقلا خبجاسي قودا صلاة أدب سي قودا سلاني بديرا سفقيسا صلاة أدرا كجي ولدامو انجرو يجو كجي ولدامو انجرو يتكتا يجو أولا دور صلاة في قرآن خنا قبدا وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا قرآن خنا ديفني صاحب قرأتشو ديفني موبايل صاحب قرأن يرو تيني موبايل رفيتو جر تايمي تيني ونفيتو جرو موبايل ديگله دكانا ساتاو قرآن
مخينا يو أوفو غرتي قرآن رقي فجا ديم مخينا خيسة غرتي ونمني برا وفني مخينا خيسة وطاي قرآن كرا إيرا كسي جرا تقل قليل قا وقليل من عبادي الشكور والله ينسين جاي أبو ليسو قرآن غرتي أجائب آخر خكنا جزء سجسين كجوسا جسين وأني تنالاسي تراكو ديك أبنويتا ميزاتك تيك توك أنا كنا قبودي دقيق ومصد مي قرآن كري غراغرما ناهي مدوبا غراغرما جرتوهم قام خيخنا غرتي والله لك غرتي تيك توك في ماري بخنا خنا دول على توك قام نخص دبه متانكو زوسي جي قام نخص تشابا شي غود غابا بروف غود ده قرآن كيزي قراتو قرآن كيزي قراتو مي مرقانا اتك عبد الله علمات يونما قد انت لوتات ماس وزي تو قراي مي لفظ ما قراتو فيا جايبا ركت فيا جايبا اذن لو كان هؤلاء آلية لو كان يعني لو كانت هذه المعبودات والنقب برمتتن آلية توبد بحق سنم قرتي ربوتا حق انقبر موسوتاني ما دخلوا النار يجو ما وردوها يعني ما دخلوا النار بدن سينا سلا وكل سنمني غيسني في اسن الله ورسنا ما قبروا فيها في نار جهنم خالدون خيسة ترتن اين خيسة اسم باس لهم سانيفته فيها في نار جهنم زفير في الشهيق جيد بتي ربي سبحانه وتعالى زفير يجون ودل ياري إيه دراني يا نجرة ها إيه دي ما جيرتي سجلة ده نجرتي كون كذا خنا تك إيسا دي ما ودل ياري نمني ودل ياري كابونجي روز كيس ودل ياري بيتني ودل ياري كاب دنيسا بيشان تنقوره مو رمغالا دي تنجفت إذن دوبا ودل ياري كندورا إيه كوكا خنا كجايبا الفورة ترى دوريو كجولو الكاس يه أدم جاوت كيسا دي زفيرونين او قدورا غرتي هرين گلا كفتسن سني فكيستي علماء شهيقي غرتي آية براد دفه تك إيسا دي مويچو لهم في نار لهم سانيفت هؤلاء الكفار فيها في نار جهنم زفير إيسا كهرغا سنغرتي وهم سام فيها في نار جهنم لا يسمعون واتكن دغين إساني سندغين يا بوليسو إندغين واتك إندغين يجو إن الذين إسانوا سبقت لهم من الحسنى أولئك أنها مبعدون وانجان هاي أوتول تخاجان مالتو توليناني هاي إيغن في سنمني خينياس والمانو قبني خلوغا أزيريس قبرمي عيسانيس قبرمي جبريل اللين قبرمي والماني بدسين نقاو بقا دبين تولتي هكذا ورا جاي بار نغرت امته توكو نغرت او غرتي موسيقى ديسا اني بو موسيقى جهنم تلي مايكل جاكسون فاتو يخاو غرتي ورا كويتني ويستني في ورا غرتي غله خنا غرتي جاتي نوتا بتا اچو مسنتورن وياو رجو سنجراي ورا كشنا غور توكو نغرت او سنغرتي كنا او ولي ثنا ديسا ونكون كنا غيديتن هاي بقى خاد بنتاته بقى بنتاته ونتشتي غرتي جهنم وسنيتو هنولي سني ولسوني تشنوا ولسو أعوذ بالله وأنا كران لنجين يقوله وأنا كران جين وأنا كران جو نمني بليسو أقول على الكفار غرتي وانجان إيجا غرتي غا إسيني في سنمني خيساني في الدسين تاني خيسان باتن إيجا يتغا يا محمد جاني رسول الله صلوات ربي السلام عليه أكستانان غا عيسى نيس غبرمي وزير اللين يهودان غبرتي عيسى نصاران غبرتي جبريل اللين غبرمي جنا خلاص قابك ولمان سيدنا ما برتو كتاني ويتخنى ربين إن الذين سبقت لهم من الحسنى جين سيقال دبيرا كسيمتي يقال بوليسو إن الذين يسانون لما قال المشركون إن عيسى والملائكة الذين عبدوا سيدخلون النار إسانيس قايب الدنيسين الجناني قال وانجي ربين إن الذين يسانون سبقت لهم من الحسنى سبق في علم الله أزلت علم ربيت إرادة الكون تدبرتف أنهم من أهل السعادة يساور رجنتات دبرتف سيقال سبقت لهم من الحسنى يعني الجنة
يعني الجنة يجو الحسنى جنة أولئك إسان عنها أي عن النار مبعدون فكيف موربو إساني بالدرة إساني بالدخيسة ما قرن إلا شخمسة بالداتون دقيني أينيو نبي الله عيسى وجبريل ورسنجرتي قبرتن أبدا أولئك عنها إن الذين إسانوا سبقت لهم سبقت دبرت إرادة الكون تقرتي في علم الله دبريف لهم إسانف من الحسنى يعني الجنة جنة دبريف أولئك إسان عنها أي عن النار مبعدون فكيف مودا كسب بيخا إسان فكيف مودا قرتي لا يسمعون حسيسها قولوا لنا شخمسة بداتون دقيان إيه لا يسمعون إن دقيان حسيسها يعني صوت جهنم يجو لا يسمعون حسيسها يجو يعني صوت سقلي قرتيك أو كجهنمون دقيان ورأي بدقيسها وجوز دقيان وهم إسان فيما اشتهت أنفسهم واللبون ساني فيتوني جنة خيسا بشننا سيقول وهم إسان فيها وهم إسان في ما اشتهت وهم إسان فيما اشتهت وان فيتو أنفسهم لبون إساني وان فيتون بشننا خالدون خيسة رنبو جنة خيس سورة جنتات أكمي تقرتي فكينيا كسيقوتا أكمي وانا كنا يادن أيها المشركون أكمي يادني وان كنيسين إيه أكمي تات أكمي تات دبينا كنا إذن دوب ربي سبحانه وتعالى وانجي لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يحزنهم لا يخيفهم يجو إساني ياج إساني صداجس فزع الأكبر قرين قرتي أفوفم تقرتي تنمني تقرتي أمسن إساني ياج شفتو لا يحزنهم الفزع الأكبر يجو رفنون قدون سن كده قرين أفوفم تنمني قرتي كسب بارقي رفتو سن إساني ياج شفتو إساني ياج شفتو وتتلقاهم الملائكة ملائكان قرتي أفهم باتيتي إسان كان يجو لهذا يتين نعم وتلقاهم الملائكة ملائكان قرتي إسان أفهم دفتي إسان أفهم باتيتي وأن جودوا ربي سبحانه وتعالى وتتلقاهم الملائكة ملائكان أي تقبلهم بالبشارة قم تشوران قرتي إسان أفهم باتي ملائكان هذا يومكم جتين هذا خن يومكم الذي كنتم توعدون خنو وياي سيمبالا ما قال لا يعني لا نغر غيزي غرتي خنو لا خنيس ونين كيتيس خيتيس خنيس كيتي غيزي غرتي نما تو غرتي غيزي بييتي قبلني منا غرتي جارني في مخيناس بتني في مال غدني خنو لا خن لكيت خن لي سيني لا خنو خن لي خن لكيت غلتي بشلنا خنو اكز يعني ملائكه عندو ملائكه وانجتون وتتلقاهم الملائكة يعني تستقبلهم بالبشارة إسانا فانباتي قم تشيسون ججو هذا يومكم كنوا نقول يا خيسن الذي كنتم توعدون أي توعدون وياني سنجرتي بالما سينسفهم تنكنا كنوا أكما ربي سبحانه وتعالى جاء إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة إلى الميوانجو ربي سبحانه وتعالى سورة فصلت إن الذين قالوا إن الذين إسانوا قالوا ورجع دنيا رت ربنا الله ربين كين الله توكج سيقله ربين كين توكج إساقف إذن ثم استقاموا يقسيو استقاموا على طريقة الدين استقاموا على التوحيد استقاموا على العقيدة الصحيحة عقيدة صحيحة قد دابتني توحيد الرق قد دابتني صلاة ساني رجباتني خوية تكون ديف استقامة يجونا كسيبا لقا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
تتنزل نبوتي عليه مثلا الملائكة ملائكان قائلا جتشا ألا تخافوا بصداتنا ولا تهزنوا إيادونا وأبشروا قمدا بالجنة جنة قمدا كنو التي كنتم توعدون جنة قرتيبا لما سيسفمتن تنقا لا وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يتيم ويا خيسن يقوم ويا خنا نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة دنيا تسنو تجرتي أولياء جلالتي سن ترى آخرة تسكنوا نتجلالتي سني ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم واللبون تيسن فيت خنو ولكم فيها ما تدعون وارث يامتن ترك خنام في النان قج بمسن لفتي سلام ورا نور ليني دب لفتي زين يا تكنا قا يا نانا تلوفه نزولا من غفور الرحيم وهكذا أكنت تجرتي بشنا خنا فيت موديرو شجرة زقوم سنتو سيو ياي موخي ياي يرتي بيرا قال سنفيتا خم ترسيو يابا أذلك خير أم شجرة الزقوم إذن دوبا قرتي الذي كنتم توعدون خيسين بالما سينسفمتن كان ملائكان كان سيأفهم بون وبليسو ملائكان كبجا قبض سيأفهم بون مالي قافاتي خبجا قرتي في قوتي دنيا رات ربي توكي جغبرتيچو خبجا في قوتي دنيا تيس آخرت تيس خبجا في قوتو دندي قوتو فيتا توي دا خبر توي ني خبجا سي قوت دنيا تيس آخرت تيس دنيا في آخرت خبجا فيتا فتمسك بحبل الله هذا ربي قبضو توي دا ربي قبضو اسلام ما أبدا سكندي تك أوف أكسجين أجرتي أكسجين إسلام ما أنتم أكسجين يود أبدي خدتي أتفوري لا ممنان إذا إسلام ما نكسي روحك ودمك سيجله ولحمك كل إنجرتي إسلام ما نبا إسلام ما إذا إسلام ما تنقبل خبجها فيتا خبجها يوفيت دنيا تيس آخرت تيس قبل فتمسك هذا الدين دين كان قبل دنيا تيس آخرت تكاتشوا في الدين وما كان ديس تايج دين كان ديفنان تكاتت دنيا رتي دنيا مالك أبدا مالك نمني مالك خبر جماله سينك بجو معلومة مالك خيتيف سجالة نمني مالك خيتيف أباتم ما قرتي مالك وان كبدوف نمني سي قرتي مالك خيت جالة ماله سيم خجالة إنغو ومن يلا إنغو ومن يجو تنافو هذا في البنك يتو يوتي خناك أباتك أوف سجالة يلا مجاتك مجانا رتك أخنا قرتي ومانتي يا سهيتي مجانا رتك أخنا واني نيجا ودقي نيجا إني تايد وافان كايتا واتك دلغان دلغتو قدومان كن أيوني ساوان برجاخن نتيف قداخن صلاة سيقالي سبتا أيون را قدوم فافو قرتي را قدوم فتي قرتي وان برجاخ يا جي فرطا يوسين انكدن ني لولاني يوسين انكدن ني دوا أيو سايچو هذا مجرم ميخون جروا كم جرات مچان تكاني موني دلغا هذا دي غرغارا واجو فغور وانا كنا جا بليس كنا جي تايني جي وكا ابدان تاي مچان تكان غرتي سرتكا خد لغا تجي سمبلين منتانيغا يانغو سرتكا ني دلغتا عباده غودا هذا بابرا كبجا اساقبا اتي مجرم دنكرو مخيز ديمتات يا مفسد سراوي ودو غرتي خربيران ديم دفي سراوي دفي سراوي دفي والقطادو وإلا يوخان إسابة خير كت تناف نمني وني غرتي خبجا نما غرتي مالك نمني مالك خبجا مالك أبسني سويدا نمني مالك يو كباتي كو بس خبجا يو تي مالك كباتي ني غرتي علمي كباتي مال كباتي أما غرتي يرو أمان تنا نما علماء تو كوفي نما تجارة تو خمتور خبجا كبويته نما تجارة خبجا كبا ميزان أمتها برت ميزان مخلوقها برتكس ميزان خالقها ميزان شريعة مونا مغرتي دين كس وني غرتي نمني دين لأنه مال فناني دنيا أنتم نمهد دورا فان شفته يجو فتنة الدنيا نمهد دورا قلفت ور زي باس قوت
تنافو دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى نوالافسو يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب يا ربي سبحانه وتعالى قويا سمي تنمر أكا ورقا مرانيت نمنكو ورقا كلام مريبر كلام مري وخاقي شغات ورقات أنا كلام مرته وخاقي أبسطي قرتي في شغات يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده إن شاء الله تنا برو قرانا تنافو يرخينيا جبادا كلام ربي خناسة تفسير أسير الجيفر برد قرآن قد تلوف سفيدة سيقول قرآن قرتي لفظ مقوفة جزي قراتو ربي مال جئي رامبيتو ديما هرّي قرتي هرّي ديما في أتك كنتان هرّي ديما في أتك قرتي ديما خنا قرتي لندمتين أركين ونسين في أتك ديمتم بيتو وان في أتك ديمتم بيتو ديما ممالي نمي عواموني أدوان بيتو فرب في أتك ديمتي أكسن تيناجي ربين سيقول هرّي ديما في أتك ديمتو تو قرتي وان كيسي جرم بيت قرآن كن جتون كنزي خزنا قرتي أجائبا خربين نوخن الرأي قرآن نخن وانا جايبا يجو وان غاري تنافو خنا قرتي قد انتلتي قدي قراتو قد انتلو فقال لالو داف معنى بيخو قبدا تفسير بيخو قبدا أسر ربنا كرنجي وي وانا جايبا جتون تنكنا يتي قرتي أكا قد انتلتو سفيدا كسي جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم إن شاء الله بورو للدي من ربي جيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته